طول انتظار امتلاء القاعة البيضاوية بمناضلي حزب جبهة التحرير الوطني في هذا التجمع الكبير فعل فعلته بمناضلي ومناصر حزب الأفنان، فبين من أرهقه التعب لدرجة نسيانه سبب قدومه، وبين من عجز عن التعبير حتى عن مسيرة نضاله. سقسيني سقسيني، انا جيت من وهران، فاهم؟ عيطوا لي جيت، بصح ولا شي كاين، ما على بالي شي كاين. عيط لي هذا المهبول، عيط لي قال لي روح تروح معايا. جيت، ها قالوا لي حفلة الحزب ولا ما على باليش. انا راني جاي مع اصحابي، قالوا لي تروح معانا، قلت له تفضل، قلت تروح معانا، رحت معاهم عادي عادي. انا مش عارف شو كاين كاع، انا يتلفت لي. جيت نرحب بالجزائر، جيت وجيت وجيت نشجع شعب الجزائر، جيت نشجع شعب الجزائر. جيت مع توانا، ايوا، جيت نشوف هذا الحفلة هنا، حفلة. وأكثر من هذا، هناك حتى من طالب الرئيس بالمواصلة لعهدة خامسة، سادسة، وحتى سابعة. نطلب نطلب عهدة خامسة، نطلب عهدة خامسة. طلبوا العهدة الخامسة. السابعة كاع. طلبوا العهدة الخامسة، الرئيس عبد العزيز بوتفليقة. الحمد لله. نعم، وجيت ندير، جيت نناضل من مع الجماعة. يسهلونا خرجه بالقروض من l'étranger ان شاء الله. دعوة الحزب العتيد كانت عامة، ولا غرابة في حضور هذه العجوز الطاعنة في السن من منطقة قصر البخاري بولاية المدية لمساندتها للرئيس بوتفليقة. على جيتي اليوم الحاج؟ جيت على بوتفليقة، ويعيش إن شاء الله وطيل في عمره، والله يطيب وليداتنا، سمعت؟ والله يعطينا الخير، والله يرفعكم، الله يرفع رؤوسكم. حاجة، اليوم دعاوك ولا جيتي وحدك؟ لا لا، جيت وحدي. أنا نشتي بوتفليقة، عزيز عليا. أما كواليس هذا التنظيم فلن تخلو من مشادات بين مناضلين يتسابقون للوصول إلى المنصة الشرفية أو التقاط صور السيلفي مع كل ما يرمز للحزب، سواء من شخصيات أو حتى لافتات.